السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. اليوم إن شاء الله سأتحدث عن هذا الابتلاء الذي نعيشه اليوم. وبعدما كثر الحديث عن هذا الوباء بين من يقول هو ابتلاء من عند الله وبين من يقول هو عقاب، إذا ارتأيت أن أدلي بدلوي وأسلط الضوء على بعض الجوانب للإفادة والاستفادة. إن ظهور هذا الوباء في كل بلاد العالم بدون استثناء وبهذا الشكل المخيف من وجهة نظري ما هو إلا إنذار وتنبيه من الله عز وجل، إنذار لنا كبشر بشكل عام وكمسلمين بشكل خاص، ودعوة لنا بالرجوع إلى الله عز وجل بعدما كثر الفساد والظلم، بعدما ابتعدنا عن شرع الله، عدم النهي عن المنكر، الأمر بالمعروف، أكل مال اليتيم، أكل الربا، اتباع الشهوات بكل أنواعها، قطع الأرحام، عقوق الوالدين، شهادة الزور، إلا من رحم ربي وهم قلة. أصبحنا نعيش في تمزق عائلي ومجتمعي، لذا يجب علينا أن نعتبر ونبدأ بإصلاح أنفسنا ليصلح الله حالنا، كما قال تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ونصيحتي لنفسي ولكم هي كالتالي: كخطوة أولى الاعتراف بأننا مذنبون، وأن يعرض كل واحد منا نفسه على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ليرى مكانه منهما، لأنه لا يمكن أن نعالج دواء من غير معرفة الداء. ثانيا الإقلاع عن الذنب وطلب المغفرة من الله على ما فات، وإعلان توبة نصوحة من كل الذنوب التي ارتكبناها. كل منا يقف أمام المرآة ويحاول أن يعرف من هو الشخص الذي أمامه بصدق، فكلنا أصبحنا نعيش بأقنعة نخفي بها الحقيقة المؤلمة، وكل منا يكذب على نفسه قبل أن يكذب على الناس، ويعلم أن الله يعلم ما نخفي وما نعلن. وفي الأخير أتمنى أن يجد كل منا نفسه في المكان الصحيح، وأسأل الله أن يهدينا ويردنا إليه ردا جميلا، ويصلح حالنا ويرفع عنا بلاءه ومقته وغضبه. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شكرا لكم على المتابعة، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.